لك حازوق، هذا المكان ذكرني بشي قديم. بس لا تقول تذكرت سوسو، اتخبل منها. وين اكو بنيه حاطه شخصية فيكتور؟ يا اخي من كنت تنزلها ويانا احسها خالي نازل. يا اخي احبها، شو اسوي؟ بس هي غدرتني. حبيبه طبعا تغدرك، غير شافت واحد حتى من يضرب bandage يطلع kill message، شو تسوي بيك؟ لا دانش بيه، بشنو مقصر؟ خويا لا يظل بالك، ذن بعض البنات يدورن فلوس وسكنات، انت سكناتك اذا طلع ملابس كنتورنا احلى منهن. بس انا هم عندي skin UMP نادر من ال season الثاني. حبه حطه بجنطتك يا skin UMP، ولك ذن اذا شافن ال kill message مال الثلجيه ينزعن سكناتن ويركضن. مع الاسف شهرين سهران على مود ارفع تقييمها. لك هم بس اثنين مستفادين من بعض البنات الرخيصة. منو؟ ابو الجارجر بالواقع وابو بدلة الفرعون بالبوبجي. انا وانت ما ندور بنات. لعد شو ندور؟ ندور حساسية جديدة، لان ايمه صاير خيسة، يا حب يا نعالات.